الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. وقال تعالى فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منذرين. سبحان الشكر صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. ولو العلا بكماله كشف الدجى بجماله كسفت جميع خصاله صلوا عليه وآله بجرب ہمارا درود و سلام بروزید نبی پر اپنے خدا ہزاروں درود اور ہزاروں سلام بروح نبی کا بروز قیام لا الہ الا اللہ محمد رسول لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله زبان كل شغله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله